تخيل تبقى مجرد طالب عادي وفجأة تلاقي نفسك وسط فريق كرة بيقاتل عشان يثبت انه يستحق الحلم. انمي دايز مش مجرد قصة عن كرة القدم، ده حكاية عن الإرادة والخوف من الفشل، وعن شاب ضعيف في نظر الكل لكنه عنده قلب يرفض الاستسلام وسط منافسات نار، خصوم مرعبين وضغط ممكن يكسر أي حد. تبدأ رحلة هتخليك تتحمس، تتوتر وتصرخ مع كل مباراة. فهل فعلا الموهبة هي كل حاجة ولا الإصرار يقدر يهزم المستحيل؟ ده اللي هنعرفه في انمي النهارده مع بطلنا سوكا. فعشان كده يا صديقي عايزك تجهز نفسك لجرعة الادرينالين اللي جايه دي. انما انا متاكد ان دماغك مش هتفصل منه من وقت ما تبدا الفيديو لحد نهايته. فعايزك كده يا صديقي تركز معايا وتجهز لي مشروبك اللذيذ، ويلا بينا نبدا الحكايه. بيبدا الانمي بتاعنا في اول يوم في مدرسه سيسكي، وبيدخل طالب كده واللي بيكون محترف في الكوره وحاجه كده عامله زي ميسي ولا حاجه، وبيبدا يعرفهم بنفسه وبيكونوا معجبين جدا بكاريزمته العاليه. وبيطلب المدرس من الطالب التاني واللي بيكون اسمه سوكا انه يعرف نفسه هو كمان، لكن بيتوتر جدا ووشه بيحمر من كتر الكسوف ومش بيعرف يا عيني يقول كلمتين على بعض، على عكس طبعا جين اللي كان واقف بكل ثقه وهيبه. وبعد ما الحصه بتخلص وبيجي ميعاد البريك، بيجي لجين تليفون من صاحبه وبيطلب منه ان هو يجيب واحد تاني كده في حجز الكوره بتاع النهارده ده، لان صاحبهم اللي كان جاي تعب فجاه. بيقول له جين انا اجيبه لك منين ده؟ وفجاه بيشوف سوكا وهو نازل من الفصل وبتجيله كده فكره، وبيقول له صاحبي انا هحاول اشوف لك حد، وبيقفل معاه وبيروح لسوكا وبيتكلم معاه شويه وبيساله لو بيحب الكوره ولا لا. وبيجي الليل وبيمشي سوكا مع زميلته وبيحكي لها في الطريق عن اللي حصل النهارده، وبتفرح بيه جدا وبتقول انه اخيرا بقى عنده صحاب. لكنه بيقول لها اصحاب ايه بس؟ ده طلب مني ان اروح معاهم عشان في واحد ناقص مش اكتر. وبيوصلوا للمكان اللي هيلعبوا فيه كوره وبيكون جيم مستنيه، وبيقول له انا مش عارف اقول لك ايه، انت حرفيا انقذتنا. وبيعرفوا سوكا على زميلته واللي اسمها سايوري وانها في مقام اخته الكبيره بالظبط، وعلى طول بيرحب جين بيها وبياخدهم معاه لجوه. واول ما سوكا بيدخل بينبهر من جمال الملعب وبيديله جين كمان جزمه يلعب بيها، لكن ما تفكرش يعني ان جين ده طيب ولا حاجه، هي بس الجزمه دي كان مقاسها صغير جدا ومش جايه على مقاس اي حد فيهم. لكن بالنسبه لسوكا بيفرح بيها جدا، وبياخدوا جين على طول عشان يروحوا يعرفوا على باقي الفريق واللي بيبقى شكلهم ضخم ومرعب. وبيقول سوكا انا ايه اللي جابني السجن؟ مين دول؟ بيقول له جين لا يا عم سجن ايه، ربنا يجعل كلامنا خفيف عليهم، دول معانا في الفريق عادي بس الزمن جاي عليهم شويه. وبيزعق لواحد فيهم انه بيشرب سجاير وهم شويه وهيلعبوا وكده مش هيقدر يجري كويس، وبيقول له الشخص ده يا عم ما تاخدنيش في دوكا، وبعدين مين اللي معاك ده؟ بيتوتر سوكا وبيقول له انه مجرد لاعب لسه مبتدئ لكن عنده امل انه يقدر يساعدهم. وبيقول له جين يا عم ده صاحبي اللي قلت لك عليه الصبح اني هجيبه. وبيفرح سوكا انه قال عليه صاحبه، وبيلاحظ جين انهم متنحين كده وبيقول لهم مالكم يا جدعان في ايه؟ وبيضحك الشخص ده وبيقول له انا لما قلت لي انك هتجيب صاحب توقعت هتجيب حد تاني خالص مش البسكوته اللي معاك ده. وبيبدا الماتش ومش بيعرف سوكا ان هو حتى يباص الكره عدل، وكمان بيتصاب اصابه تخليه يقعد في البيت اسبوع. وبيروح جين عشان يطمن عليه لكن بيعتذر له سوكا وبيقول له انه هيركز بعد كده وبيقوم يكمل لعب، لكن يا عيني بيقدم اعر اداء حاجه كده مروان محسن في نفسه قوي، ومستواه بيبقى حرفيا اقل من المبتدئ، لكن بيفضل جين يشجعه. ويا عيني بياخد سوكا الكره في وشه وبتجيب له ارتجاج وبتخليه حرفيا مش شايف قدامه لدرجه انه بيمشي عكس اتجاه الكوره وبيبقى مع نفسه كده لحد ما الماتش بيخلص. وبيروح سوكا بعدها لسيوري اللي بتتفاجئ جدا من شكل رجله اللي حرفيا بتكون غرقانه دم وحتى هو مش بيبقى واخد باله منها. ولما بيخلع الجزمه يشوف ايه اللي حصل بيتفاجئوا كلهم انه ضفره اتخلع خالص. ولما بتشوف سيوري المنظر ده بتقع من طولها على طول، وبيقول له انه مستحيل يقدر يلعب في الشوط الثاني. واول ما بيسمعهم سوكا بيقولوا كده بيقول لهم لا عيب عليكم والله، وبيقوموا بيدوس على الارض بقوه وبيقول لهم ايه رايكم مش اي حد انا برضه. وبينبهروا بيه جدا مع انه بيبقى ضاغط على نفسه عشان بس ما يغزلش جين اللي جابه لهنا. وبيقول له واحد منهم انه هيسافر بره البلد قريب ودي اخر مباراه هيلعبها، وبيشكروا انه جه هنا عشان يساعدهم، وبيعرفوا انه برضه ما ينفعش يجي على نفسه عشان يكمل، لكن مش بيسمع سوكا كلامه برضه. وبيقول لهم انه هيبذل كل جهده في الشوط الثاني. يعني انت يا ابني في الشوط الاول اتكسحت كده، امال مستني يعني انه في الشوط الثاني يخرجوك على نقاله ولا يعملوا فيك ايه؟ ما تقعد بقى وتتهد. المهم بيبدا الشوط الثاني وبيلعبوا كلهم لعب حلو جدا، والكره بتروح كده بعيد وبيروح سوكا عشان يجيبها او يعمل اي منظر بدل ما هو واقف كده مش بيعمل حاجه، لكن يا عيني بيدخل في الحيطه بدماغه ومن كتر ما الخطه شديده بيفضل ثابت في مكانه. وبيروحوا كلهم يطمنوا عليه وبيلاقوه بينزف، لكن هو ما بيكونش مهتم وبيعتذر لهم انه ضيع الكره اصلا. وبيكملوا لعب وسوكا يا عيني بياخد كل ضربه وضربه يعني المفروض يخرج من هنا على الانعاش. وبيبقى جين متضايق انه بيضغط على نفسه بالشكل ده من غير اي سبب، وبيلعب جين وبيقدم اداء اسطوري وبيبقى خلاص هيدخل اخر جون اللي هيخليهم يكسبوا، لكن للاسف الحارس بيوقعه والكره بتيجي في العارضه وبيبقوا خلاص هيخسروا بعد كل المجهود اللي عملوه ده. لكن الروح الكرويه بتصحى عند سوكا وبيجري بسرعه وبيشوط الكره بدماغه. هو اي نعم بيدخل بدماغه حرفيا وبيقع زرع بصل، لكن الكره في الاخر بتيجي جون وبيكسبوا اخيرا، وبيفرحوا جدا وبيروحوا يحتفلوا معاه. وبيروح سوكا الجين اللي اول ما بيجوا قدامه بيضربه بالبوكس في وشه وبيقول له انا مش قلت لك ما تضغطش على نفسك عشان نكسب؟ عاجبك كده؟ كنت داخل انسان طبيعي خارج ما فيش حته فيك سليمه. لكن بيشجعوا في الاخر وبيشكروا انه خلاهم يكسبوا. وبعد ما الماتش بيخلص بيودعوه وبيعرفوه ان كل ما يجوا يلعبوا هيكلموه، وبيسالوا جين لو اتبسط النهارده، وبيعرفوا ان دي اول مره يلعب من وقت كبير واتبسط جدا. وفي اللحظه دي بيقعد سوكا على ركبته وبيقلعوا عليه وبيفتكروا ان رجله وجعاه، لكنه بيبتسم وبيقول انه مبسوط جدا ان جين اتبسط باللعب هو كمان النهارده، لانه كان قلقان طول الماتش بسبب انه جايب واحد مبتدئ زيه يلعب معاهم، لكنهم في الاخر قدروا يكسبوا. وبيستغرب جين وبيقول له انت كنت بتضغط على نفسك بالشكل ده عشاني وعشان ما ازعلش. بيقول له سوكا ان مش ده اللي اقصده،
وبيحكي له انه في الاول كان فاكر انه لما طلب منه يجي يلعب معاه كوره كان مجرد هزار، لكن الموضوع ما طلعش كده ولعب فعلا. وبيعرفوا انه ما استمتعش بالطريقه دي في حياته قبل كده. مش عارف انا الصراحه استمتع ازاي بالاصابات اللي كان بياخدها دي. المهم بيشكره وبيعرفوا انه مش هينسى اليوم ده ابدا. وبيبص له جين كده وما بيكونش عارف يرد عليه ولا يقول له ايه، لكنه بيروح للبيت وهو مبسوط جدا. وبيجي تاني يوم في المدرسه وبيقرر سوكا انه ينضم لنادي الكره اللي في المدرسه. وبيقول لجين انه من كتر التوتر ما عرفش ينام كويس النهارده. وبيستغرب جين منه كده وبيساله انت متاكد انك عاوز تعمل كده فعلا؟ وبيكمل كلامه وبيقول له يا ابني فكر تاني، الدورات التدريبيه في المدرسه بتكون مكثفه جدا، وانك تبدا باللعب هنا دي مش حاجه سهله خالص. لكن بيقول لسوكا ان انا استمتعت جدا لما كنت بلعب معاكم امبارح. وجين يعني مش بيبقى عارف يقول له ايه. وبيقوم سوكا وبيقول انهم لازم ينزلوا لان الطلاب اللي هينضموا للنادي المفروض انهم يتجمعوا في الملعب. وفعلا بينزلوا وبيرحب بيهم القائد ميزوكي وبيعرفهم التدريب بتاعهم هيمشي ازاي بالظبط. واول حاجه هي انهم يجروا لاخر الملعب ويرجعوا تاني 100 مره. وفعلا بيستعدوا عشان يجروا. وبيبقى جين عاوز يقول لسوكا يا ابني انسحب هيموتوك يا غبي، لكن للاسف مش بيلحق وبيسيبه وبيجري. وبيبداوا التمرين وبيجري كلهم بشكل صحيح ومظبوط الا سوكا. الا اقل ما يقال عن اللي بيعمله ده ان هو عبث. وبرغم كده الا انه بيتعب جدا وبيفضل يتنفس بسرعه. وبتبدا الجوله الثانيه وبيكمل سوكا لعب. وبنشوفه بعدها وهو نايم على الارض وبيروح للقائد ميزوكي وبيفوقه بشويه ميه وبيعرفه انه اغمى عليه في الجوله ال20. طب ده كويس والله انه وصل للمرحله دي اصلا. وبيعتذر سوكا وبيقوم عشان يكمل، لكن بيقول له ميزوكي ملوش لزوم، روح احسن، مش هيكون لطيف خالص لو اغمى عليك مره ثانيه، يعني احنا مش فاتحين لها مستشفى هنا يا ابويا. وبيبقى جين باصص له ومش عارف يعمل ايه. ويعني ببقى حاسه عايز يقول له ما سمعتش كلامي ليه يا غبي، قلت لك هيقتلوك. ويعني بيضطر سوكا انه يسمع الكلام ويمشي فعلا. وبعد ما التمرين بيخلص بيروح جين يقعد في كافيه وبيفضل يلوم في نفسه وانه كان المفروض يحاول انه يوقف سوكا وما ينضمش للنادي من البدايه. وبيقرر انه لازم يعتذر له. انا مش عارف يعتذر له على ايه بصراحه، بس هو قرر انه يعتذر له. وفي اللحظه دي بتدخل عليه سيوري وهي قلقانه جدا وبتعرفه انه سوكا ما رجعش البيت لحد دلوقتي. وامه قلقانه عليه جدا وبتساله لو يعرف هو فين. وبياخدها جين على طول وبيروح الملعب من المدرسه. وهناك بيتفاجئوا بسوكا وهو مش قادر ياخد نفسه وبيمشي بالعافيه. وبيقلق جين عليه جدا ويساله انت بتعمل ايه. وبيرد عليه ميزوكي وبيعرفه انه سوكا واقف على باب المدرسه وقال له انه مش هيرجع للبيت قبل ما يخلص ال100 جوله زي الباقي. وبيروح له جين كده وبيساله انت في الجوله الكام. وبيعرفه سوكا انه لما يوصل للناحيه الثانيه هيبقى خلص ال100 جوله اخيرا. وبيقول له جين وريه رجلك كده بقت عامله ازاي. وطبعا بتكون متدمره على الاخر. وبيبقى جين مستغرب منه جدا ومش فاهم ايه الدافع اللي عنده يخليه يجي على نفسه كده، لكنه بيبقى مبهور بيه وبعزيمته. وفعلا بيكمل سوكا بيوصل اخيرا للناحيه الثانيه وبيبقى قفل ال100 جوله، لكن حرفيا بعدها مش بيقدر يقف على رجله. وبيلحقوا جين وبيفضل يشجعه وبيقول له انه عمل اللي عليه وزياده. وبيتاثر سوكا جدا وبيفضل يعيط. وبيروحوا بعدها ياكلوا سوا. وتاني يوم بيروح سوكا للتمرين مره ثانيه وبيبقى خلاص جاب اخره. وبيقول للمدرب انه بطيء جدا وبيطلب منهم انهم يعملوا دوره ثانيه. وهو بيجمع سوكا كل قوته وبيجري معاهم. وبيبقى المدرب اللي بيدربهم المره دي طالب في سنه ثانيه واسمه موتشان. وبيبقى مستمتع وهو بيضايقهم كده وبيقول لهم انهم لو ما وصلوش في خلال دقيقه هيعيدوا كل ده تاني. وبيفضلوا يجروا وبيقول له ان ده مش تمرين، ده اكيد عقاب. وسوكا بيبقى وراهم بتاع 100 متر كده وماشي بقاعده ان تاتي متاخرا خير من الا تاتي ابدا. وطبعا بيخسر وموتشان بيخليه ينظف اوضه الفريق وينفخ الكور كعقاب ليه. وبيجي الليل وكل الطلاب بتترمي على الارض من كتر التعب من الجري اللي جريوه. وبيروح جين لسوكا عشان يديله شويه ميه بدل ما هو عامل زي الفرخه الدايخه كده. وبيدي ميه لباقي الفريق برضه بس بغشامه شويه. وفي اللحظه دي بيقوم واحد منهم وهو متعصب جدا وبيقول لهم انتوا عارفين احنا ليه كنا بنتعرض للضغط ده وبنفضل نجري كل الدورات دي كده؟ انا دلوقتي بس عرفت، او كنت عارف من الاول اصلا بس عامل نفسي مش واخد بالي. وبيشاور على سوكا وبيقول كل ده بسببك انت. وبيستغرب سوكا منه مش بيفهم هو عمل ايه. وبيقول له الشخص ده انهم في الموضوع ده والضغط الغريب ده من ساعه ما هو انضم للفريق. وبيحاولوا كلهم يسكتوه لكن بيقول ابدا انا ساكت من بدري وهقول على كل اللي جوايا. وبيروح يقول له انت الوحيد اللي ما سجلتش ولا هدف في تمرين الكوره، وحتى ابسط الحاجات مش بتقدر انك تعملها، وبتخلي المدربين يفقدوا اعصابهم علينا كلنا، وبتخلينا نجري كل المسافات دي بسببك. وبيفضل يزعق له بطريقه غريبه. وطبعا سوكا بيزعل جدا وبيمشي بسرعه. وكلهم بيقولوا انه اللي قاله ده كان مبالغ فيه جدا، هو حتى ما فكرش في مشاعره. ولما التدريب بيخلص بيخرجوا كلهم وبيبقوا مرهقين جدا. وبيقولوا واحد فيهم احنا ما عملناش اي دورات خارجيه النهارده مش كده. وبيزعق له الواد الغيت ده وبيقول له اسكت خالص السيره دي بتوجع لي بطني. وبيقول له لا انا اقصد ان ليه سوكا بيجري لوحده دلوقتي. ولما بيبصوا بيتفاجئوا انه فعلا عمال بيجري. وبيعرفهم ولد واقف واللي بيكون اسمه سيمباي ان سوكا طلب من القائد ميزوكي ان هو اللي يعمل الدورات الخارجيه دي بدلهم، وانه مش عاوز يسيب لهم اي متاعب. وساعتها بيحس الولد اللي فضل يهزق فيه ده بالاحراج وانه احنا ما كانش المفروض يعمل معاه كده. وبيفضل سوكا يعمل كده كل يوم وبيجري بدلهم. وبعدها في التمرين بيروح لهم موتشان وبيقول لهم المفروض تبقوا في قمه سعادتكم دلوقتي، الواد سوكا يا عيني عمال يجري بدلكم وبكده مفيش حد فيكم هيعمل دورات خارجيه. وبيخرجوا كلهم يتفرجوا عليه وهو بيجري. وبيبقى عدى اسبوع كامل وهو على الحال ده. وبيروح لهم جين وبيحاول يأنبهم كده وبيقول لهم يا رب بس تكونوا فهمتوا حاجه. وبيعرفوا ان سوكا عاوز يتدرب معاهم وبس. وبيرد عليه الواد اللي انا مش طايقه ده واللي بيكون اسمه كروسو وبيقول له لا طبعا احنا مش هنقدر نلعب مع المبتدئ الغبي ده. وعلى الناحيه الثانيه بنشوف سوكا وهو بيجري وبيقول انه لازم يجي على نفسه عشان الباقي ما يتعبش. وبيتمنى انه يبقى مع جين في الفريق ويبقى في نفس مستواهم، لكن فجاه بيتكعبل وبيقع على الارض لكنه بيجمع قوته وبيقوم مره ثانيه. وبيقول انه ما ينفعش يستسلم
ولازم يحقق حلمه ده. وفي اللحظه دي بيتفاجئ بجين والباقي وهم بيجروا في نفس الاتجاه، ومش بيبقى فاهم حاجه لكنه بيفرح جدا وبيجري معاهم. وبيبقى المدرب ميزوكي بيتفرج عليهم، وبيجي قائد التدريب واللي بيبقى اسمه ناكازا، وبيقول ان وفد الطلاب السنه دي كويس جدا وبيعملوا كل اللي عليهم. وبيقول لميزوكي حاجه غريبه جدا، وهي ان سوكا ده هيبقى القائد بتاع الفريق كمان سنتين بالكتير بسبب عزيمته القويه دي. وبيجي تاني يوم وبيبدا الاسبوع الذهبي للمخيم المشترك، وبيبقى اسمه مشترك عشان بيجمع فيه مدرسه هوي الثانويه مع مدرسه سيسكي عشان يعني يتدربوا سوا، وكلهم بيكونوا مبهورين بطلاب مدرسه سيسكي وبكاريزمتهم وحضورهم العالي. وعلى الناحيه التانيه بيجي اللي كسفنا على طول ده وبيوقع عليهم الكوره، وبيروح على طول عشان يجيبها وبيعتذر لهم، وكلهم طبعا بيكونوا مستغربين منه وبيقولوا مين الهبل ده. وبيستغرب سوكا من نظراتهم دي وبيبقى خلاص هيعيط، وبيخبط في واحد ضخم وحاجه كده فادي بكري على الاخر، وبيقول له انت بتعيط ليه؟ وبيقلق سوكا اكتر وبيتفاجئ انه مطلع له كتاب كده، وبيقول له النبي حضره المدرب ما ينفعش كده تعمل معايا معروف وتروح تاخد لي توقيع ميزوكي هنا، خليه يوقع باسمي يكوتيشي بس وحات ابوك. وبيقول له سوكا يا عم ماشي هحاول حاضر، بس المعلومه يعني انا مش المدرب، انا لاعب معاهم عادي. وفي اللحظه دي كلهم بياخدوا الصدمه وبيتفاجئوا لما بيعرفوا كده، وبيقولوا بقى اللي مش باين من الارض ده بيلعب مع فرقه سيسكي ومش بيبقوا عارفين هو هيتقابل معاهم ازاي، وبيبقوا اصلا فاكرينه بيكذب، وبيفضلوا يضحكوا عليه. وبيقاطعهم المدرب وبيطلب منهم ان هم يتجمعوا كلهم، وبيعرفهم ان هم هيبداوا باكتر حاجه المخيم ده مشهور بيها، وهي تدريب الحميه الجهنميه. والموضوع ده بيكون عباره عن ان هم يطلعوا سلم جبل طويل جدا، وفعلا بيبداوا التدريب وبيطلعوا كلهم بسرعه، وفريق مدرسه سيسكي بيبقى متفوق عليهم بكتير وحرفيا سابقينهم بمراحل، ومش بيبقوا فاهمين هم ازاي قدروا يطلعوا بسرعه قوي كده، وحرفيا مش بيعرفوا يوصلوا لهم خالص، ومش بيبقوا عارفين مين اللي في المقدمه ومخليهم يطلعوا بالسرعه دي. وبيقول واحد منهم انه اكيد المدرب ميزوكي، لكن المفاجاه ان ميزوكي اصلا وراهم، وبيقول لهم انه تعبان، فقالوا له يرتاحوا خلاص. طب كده مين اللي فوق؟ وطبعا كلهم بيتفاجئوا، حتى انا شخصيا اتفاجئت ان اللي في المقدمه ده هو سوكا، وفعلا والله يوضع سره في اضعف خلقه. وكمان هو مش بس في المقدمه والاول، لا ده بيشجعهم كمان وعامل لي فيها القائد البي، ومش بيبقوا فاهمين هم ازاي قادرين يعملوا كده، وبيعرفهم ميزوكي انهم كانوا بيتدربوا وبيجروا من بدري فبقوا متعودين على الموضوع عادي. وبعد ما بيخلصوا وبيكسبوا طبعا بيتجمعوا كلهم عشان ياكلوا سوا، وبيبقى سوكا مبسوط جدا وبيتمنى ان امه تكون معاه دلوقتي. وفي وسط ما هو بياكل بيسمع الترابيزه اللي وراه وهم عاملين يتكلموا على جيني ويتريقوا عليه، ومش بيقدر يمسك نفسه طبعا وبيقرر يقوم لهم، لكن بيمسكوا جين وبيقول الولد ده كده ايه هتيجي تضربني ولا ايه، وبيفضلوا يتريقوا عليه هو كمان. وبيقول ان في مدرسه سيسكي دي حتى اللي مالهمش لازمه زيه كده بيتغروا في نفسهم. وفي وسط ما هو عمال يتكلم كده بيقوم له جين وبيقول له انت هلا محدش قادر عليك ولا ايه، وبيدلق على دماغه ميه سخنه بتغلي من البراد. وطبعا التاني مش بيسكت له وبيرنوا بعض علقه موت، وبيعاقبهم المدرب على الفوضى اللي عملوها دي. وبيجي الليل وبيرجع جين لاوضته اللي بتكون مشتركه مع سوكا، وبيعرفوا ان المدرب زعله شويه وبس. وبيجي وقت النوم وقبل ما جين ينام بيقول ان مدرسه سيسكي حلوه جدا، وفكره انهم يجوا كلهم للمخيم هنا مفيده وكويسه، وان الناس هنا مش بيعتمدوا على شخص واحد بس، او مش بيخلوا حد واحد هو اللي يتحمل كل المسؤوليه لوحده. وقبل ما يرد سوكا عليه بيبقى جين بيحلم اصلا، وبعد كام ساعه بيصحى سوكا عشان يدخل الحمام، وبيتفاجئ ان جين مش موجود، وبيروح عشان يشوفه لا يكون في الحمام ولا حاجه، لكنه مش بيبقى هناك برضه. ولما بيبص من شباك المبنى اللي هم فيه بيتفاجئ انه في الملعب وبيتمرن لوحده، وبينزل له وبيتخض جين منه وبيقول له انت بتعمل ايه الساعه دي يا انت؟ بيقول له سوكا انا اللي المفروض اسالك السؤال ده، انت بتتمرن لوحدك على طول بقى ولا ايه؟ بيقول له جين لا طبعا احنا امبارح ما عملناش اي حاجه غير الجري، فصحيت حسيت اني عايز العب كوره بس مش اكتر. بيقول له سوكا انه مجتهد جدا وصحي من النوم مخصوص عشان يتمرن، لكن بيضحك عليه جين وبيقول له انا بلعب عادي مش بتمرن، وبعدين انا لحد دلوقتي ما عملتش اي مجهود حقيقي عشان الكوره، وكانه يعني مولود بالمهارات دي. وبيطلب سوكا منه انهم يلعبوا كوره سوا، وبيوافق فعلا جين وبيقول في نفسه ان سوكا بيديله الامل وشايف انه هيبقى حاجه في المستقبل، وبيفضلوا يلعبوا سوا لحد ما بيجيبوا اخرهم وبيناموا في الملعب. ولما بيطلع الصبح وبيشوفهم باقي الفريق بيتعصب جدا، وبيقول انه كده المدرب هيعاقبهم كلهم بسببهم هما الاثنين. وبعدها بيجمعهم المدرب ناكازا وبيعرفهم انهم النهارده عندهم مباراه مع مدرسه تانية واللي هي مدرسه اوهيما، وكلهم بيكونوا متحمسين وحالفين انهم يعرفوا الفريق التاني مقامه، الا سوكا اللي بيبقى متوتر جدا بسبب ان دي مباراته الاولى. وبيقف الفرقتين قدام بعض وبيسلم كل واحد على التاني، وبيمد سوكا ايده للي قدامه عشان يسلم عليه، واللي بيكون الواد اللي فضل يتريق عليهم امبارح وجين علمه الادب، لكن طبعا مش بيرضى يسلم عليه، وبيقول له انت عبيط ولا ايه؟ لا تكون فاكر ان ممكن اسلم على صعلوك زيك. وبيتحرك سوكا جدا وحتى الفريق بتاعه بيضحك عليه، وبيقول له كروسو يا لهوي على الاحراج اللي انت فيه، انت هتعيش بعد كده ازاي بس فاهمني. لكن طبعا سوكا بيتجاهلهم، وبتبدا المباراه وكلهم بيكونوا بيلعبوا كويس، وبتيجي الكره قدام سوكا لكنه للاسف مش بيعرف يشوطها خالص، وبيبقى فريق اوهيما خلاص هيدخلها في الجون، وبيمسك واحد منهم وبيقول لهم يا جماعه انا عرفت مين اللي جايبكم ورا، هو الواد ده حتى مش عارف يشوط الكره كويس. وبيفضلوا كلهم يضحكوا عليه، وبيقول سوكا في نفسه طب ما عنده حق، وبيبقى بيعالج نفسه بالصدمه تقريبا، وبيفضل يقول انه ملوش لازمه وافشل واحد في الملعب هنا وحاجه يعني كده في منتهى الحزن. وبيقول له كروسو هنفضل نقول لك لحد امتى تسيبنا نلعب كويس؟ لكن بيقول سوكا انا هبذل كل مجهودي وهعمل كل اللي اقدر عليه عشان اكسبكم. لكن بيتعصب كروسو اكتر وبيقول له يا بني ادم احنا نفسنا تبطل تبذل مجهودك ده
خالص. وبيقول كوروسو في نفسه انه ما جاش لمدرسه تسكي عشان يقدم الاداء اللي يجيب العار ده، وانه لازم يلعب باسلوب يشرف، لكنه كل ما يبص لوش سوكا الاقيه مبتسم كانه بيلعب تحت بيتهم، وده بيعصبه جدا وبيبقى عايز يمسكه يرنه علقه من كتر الاستفزاز. لكنه بيفتكر شعوره في اول مره لعب فيها كوره، وبيقرر انه ما يستسلمش ولازم يجيب اخره في المباراه دي، وفعلا بيجيب جون اسطوري وكلهم بيحتفلوا بيه وبيكسبوا في الشوط الاول، وبيبقى سوكا واقف فرحان جدا، وبيقول الواد اللي كلنا زهقنا منه ده انه ما رضاش ينزل يلعب معاهم بسبب سوكا، وبيفضل يعني يتريق عليه كالعاده. لكن بيجي كروسو بيسكتهم خالص وبيقول لهم انهم خسروا النهارده بسبب الولد اللي بيتريقوا عليه ده، وانهم فخورين بوجوده معاهم في الفريق. وسوكا من كتر الفرحه بيبقى خلاص هيعيط، ولما بيخرجوا بيقول لهم انهم اخيرا كسبوا، لكن المفاجاه ان كلهم بيفضلوا يزعقوا له، وكروسو بيقول له يا خاب انت بسببك كنا خلاص هنخسر، والتاني بيقول له احنا مش قلنا لك انك مهاجم؟ ليه كل شويه تيجي للمنطقه الخاصه بينا؟ وبيمسكوه حرفيا يغسلوه، وسوكا مش بيبقى عارف المفروض يقول لهم ايه، وبيجي الليل وبيروح لميزوكي وبيقول له انه عايز يتعلم ازاي يشوط الكوره كويس، لانه ما ينفعش الهبل اللي هو بيعمله ده. لكن بيقول لميزوكي مش انا اللي اقدر اقدم لك نظريات وكده، فممكن تسال حد تاني اسهل. لكن بيعتذر لسوكا وبيقول ان هو هيروح يجرب هو يشوط مع نفسه، وبيغير ميزوكي رايه وبيقول له انه هيساعده ويعرفه ازاي يعمل كده. وبينزلوا الملعب وبيلعب بالكره قدامه، وبيطلب منه انه يوري له ازاي بيشوط الكوره، وفعلا سوكا بيعمل كده، لكنها بتكون بطيئه وبتدخل في الجون بالعافيه، وبيساله ايه رايك يجي منه ولا ايه؟ لكن بيقول له ميزوكي انه ما ينفعش يلعب في الشارع حتى لو فضل كده. وبيقول له سوكا طب انت يعني شايف ان لعبي وحش مثلا وان مش بعرف اشوط الكوره ده بسبب ان عضلات رجلي ضعيفه؟ لكن بيقول لميزوكي ان السبب الروح بتاعتك، وبيشوط الكوره قدامه بكل قوه، وبيقول له اتعلم شويه، وبيعرفه ان الموضوع بيبقى نابع من جواه هو، وان رغبته في انه يشوط الكوره بقوه هي اللي بتخلي الكوره تطير حرفيا، وبيطلب منه ان هو يحاول بعد ما قال له الكلمتين دول، وفعلا بيضرب سوكا الكوره بكل طاقته وبتطير بالمعنى الحرفي، وبيفضل ميزوكي يشتمه ويفهمه هو المفروض يعمل ايه، وبيحاول سوكا فعلا كذا مره لكن كل مره بيفشل، لكنه بيستوعب اخيرا وبيفهم هو المفروض يعمل ايه، وبيشوط الكوره صح في الاخر. وفي اللحظه دي 3 من الفريق بيبقوا واقفين بره ومتعصبين جدا، وبيقولوا لميزوكي انت المفروض متصاب، افرض تعبت اكتر قبل البطوله الكبيره هتعمل ايه؟ لكن بيتجاهلوا ميزوكي وكانهم مش بيتكلموا اصلا، وبيسال سوكا كده وبيقول له انت كنت عايز تتدرب على التسديد بسبب المباراه بتاعت النهارده مش كده؟ عشان يعني تمريناتك كانت بطيئه جدا وادائك كان يكسف. بيزعل سوكا كده وبيقول له ما تقولش يكسف دي بس بالله عليك، وبيقول له ان هو فعلا كان حاسس ان هو عائق النهارده على الفريق مش بيساعدهم، وبيفضل يعيط وبيقول انه عايز يتحسن ويساعدهم حتى لو بنسبه صغيره، وبيعتذر له انه ضيع وقته، وبيقول انه هيبقى يجي يتدرب بعدين وبيسيبه وبيمشي. وبيحس ميزوكي كده بعد ما بيمشي ان سوكا ده شبهه جدا، وانه كان زيه كده وهو صغير ومش بيعرف يلعب خالص، لكنهم دلوقتي بيعتبروه احسن لاعب في طوكيو كلها، لكنه بيبقى شايفه احسن منه كمان، لان ميزوكي لما ما عرفش يقدم اداء كويس في اول مباراه ليه روح البيت وفضل قاعد على السرير بيعيط وبس، لكن سوكا بيحاول بجد عشان يبقى احسن، وبيبقى متاكد انه هيبقى حاجه كبيره قريب. وبيجي تاني يوم وبيروح سوكا للمدرسه عشان يتكلم مع بنت زميلته واللي بنعرف ان اسمها كاتا، وبيطلب منها انها تعمل شغلها في لجنه التحسين ولو لمره واحده، ومش بتبقى فاهمه طبعا هو بيتكلم عن ايه، وبيقول لها انها في لجنه التحسين هي كمان، لكنها بتروح لبيتها اول ما الجرس بيرن، وبسببها بيقوم هو بكل التنظيف لوحده. وصاحبه البنت دي بتقول انها مستغربه هو ازاي عنده الجرأه يكلم كاتا عادي كده، لان كل الولاد بيتجنبوها بسبب طريقتها معاهم. وبتبص كاتا لسوكا كده كانها مرات ابوه، وبيكمل سوكا كلامه وبيقول له انه انضم الفريق كوره قريب ولازم يروح دلوقتي عشان يتدرب، فالمفروض يبقى عندها شويه دم يعني وتخف عنه شويه. وبتقوم كاتا وبتقول ان جدتها تعبانه جدا بقالها اكتر من سنه، وبتروح تزورها بعد المدرسه كل يوم، وعشان كده هي ما عندهاش وقت للتنظيف ده، وبتسيبه وبتمشي هي وزمايلها، وطبعا بتكون بتكذب وجدتها زي الفل عادي، لكنها بتقول انها ما عندهاش وقت تضيعه على واحد فاشل وخسران زيه. وسوكا مش عارف يعمل ايه، هو لازم يمشي عشان يتدرب وما عندوش وقت هو كمان، وبيروح يطلب من الاتنين بيلعبوا في الفصل انهم ياخدوا كلامه اللي هيقوله ده على محمل الجد، لكنهم مش بيبصوا له حتى، وبيضطر ان هو اللي ينظف امره لله. وعلى الناحيه الثانيه الفريق بيتدرب في الملعب وبيبقى جين بيلعب كويس جدا وكلهم مبهورين. وتاني يوم بتروح كاتا للمدرسه وبتتفاجئ ان سوكا بيجري ومش بتبقى فاهمه هو بيجري الصبح كده ليه، لكنها مش بتهتم وبتطلع للفصل، وبتقول زميلتها انها شافته بيجري بالليل برضه، وبتقول الثانيه ان ده طبيعي لانه المفروض في فريق كروي قوي. وبتبدا الحصه وبيدخل جيم متاخر، وبيسالوا المدرس ايه اللي اخرك كده، بيحكي له جين ان كان في عجوزه مش عارفه تعدي الطريق فهو ساعدها، يعني الواد شهم والله، وبيصدقوا فعلا المدرس وبيسمح له انه يقعد. وبتفضل كاتا تبص لجين اللي بيبقى قاعد في حاله، وبتقول انه مهما عمل مستحيل يبقى زي جين، ولازم حد يقول له يستسلم من دلوقتي عشان يتجنب وجع القلب اللي هيبقى فيه ده، ولازم يستمتع بحياته دلوقتي زي ما هي وخلاص. وبعد الحصه بيروح سوكا لكاتا مره تانية عشان يطلب منها تساعده، لكن واضح كده ان البت دي ما عندهاش دم خالص، وبتقول ان هي برضه هتروح لجدتها النهارده ومش هتعرف تقعد تنضف، وبتسيبه وبتمشي. وبيحاول يطلب من اي حد انه يساعده لكن ما حدش بيديله اي اهتمام، وبتبقى كاتا شايفه انه مجرد فاشل وضعيف، وقريب هو ذات نفسه هيكتشف ده، ومش عارف انا مالها البت دي ومال الواد كده. المهم في وسط ما سوكا بيجري في امان الله وبيعمل تمارين، وبيتفاجئ بكاتا واقفه قدامه بطريقه غريبه مع ان الجو بيمطر، الا انها راحت له برضه، وبتقول له انت بتعيش حياتك بطريقه غلط خالص. وسوكا مش بيبقى فاهم هي تقصد ايه بالظبط، لكن بتكمل كاتا كلامها وبتقول انت المفروض تعرف حدودك، انت
انت لحد دلوقتي مش واخد بالك انك بقيت ضحوكة الفصل كله؟ حاول زي ما انت عايز، لكن لازم تبقى عارف انك مستحيل تبقى زي جين مهما عملت، وقدرتك الرياضيه اكتر من بشعه، ومستحيل تقدر تلعب كوره. والبنت دي بتبقى عامله زي ناس كتيره كده في حياتك يا صديقي بيحبطوك من غير سبب. المهم بتكمل كلامها وبتقول انه مجرد مغفل وغبي، ولازم يعرف كده ويتخلى عن فكره انه يلعب كوره دي تماما، ويشوف له حاجه تانية تناسبه اكتر وما يتوهمش بالشكل ده. وبتقول كمان ان قالت له كده عشان مشفقه عليه مش اكتر، وهو حر بقى في قراره. وبيبقى سوكا طبعا بيسمع الكلام ده ومصدوم جدا ومش مستوعب هي ليه بتقول له كده اصلا. والغريب بقى ان هو بيوقفها وبيشكرها على نصيحتها دي، وبيوعدها ان هو هيبذل كل مجهوده عشان يبقى احسن، وفي الاخر بيسيبها وبيمشي. وطبعا اوكتا بتكون متفاجئه من رده فعله دي، وهي ماشيه كده بتسمع الفريق بتاعه هم بيسالوا عن سوكا وليه بقى بيتاخر كل يوم كده. وبيقول كروس ان هو بيتعاقب بالجري بسبب انه بيتاخر كل يوم، وبيقول جيني انه قال انه بينظف كل يوم في المدرسه بعد الجرس ما بيرن وعشان كده بيتاخر. وبتستغرب اوكتا من كلامهم وبتساله لو هو فعلا بيتاخر كل يوم، وبيقول لها بيقول لها انت عبيطه ولا ايه؟ ما انت سامعه يعني احنا كنا لسه بنقول ايه دلوقتي؟ وبتتجنن عليهم كده كاتا وبتسال عن مكان سوكا، وبيعرفوها ان هو لسه بيجري حوالين السور الخارجي، وبتاخد العجله بتاعتها وبتروح له على طول. وبتقول له انت ليه ما قلتليش انك بتتعاقب من انك بتجري كل يوم، وكمان ما قلتش لحد انك بتتعاقب بسببي، انت ليه بتتحمل كل ده؟ وسوكا مش بيبقى عارف يقول لها ايه. وبتقول كاتا في نفسها انها مش مهتمه بيه، لكن برضه هي مش مستحمله تشوفه هو كده، لانها اكتر واحده عارفه شعور ان الواحد يفضل متحمس لحاجه لكن في الاخر ما يوصلهاش. وبتقول لسوكا انت ليه ما قلتش اي عذر وتخرج من لجنه التحسين دي وخلاص؟ بيرد عليها سوكا بيقول لها ان هو مش قادر يفهم كلامها الغريب اللي هي عماله تقوله ده، لكن دي الحاجه الوحيده اللي هو يقدر يعملها، وعاوز يحاول يعمل كل اللي يقدر عليه عشان ينجح فيها. وبيكمل كلامه بيقول لها انا عارف ان كلامك ده كله صح، وان انا مجرد شخص غبي ومفيش اي ميزه، وعشان كده هو لازم يعمل كل اللي يقدر عليه عشان يعرف يعيش. وساعتها بتفهم كاتا هو بيفكر ازاي، وبتقول انه هيفضل يعيش حياته بالطريقه الساذجه دي، وبتبقى شايفه انه غلط لما قال ان هو عادي، بل بالعكس شخصيته دي مميزه جدا، وفي يوم من الايام هيوصل للي هو عايزه. وبيجي تاني يوم وبيروح سوكا للمدرسه، واول ما بيدخل الفصل بتطلب منه كاتا شويه طلبات يجيبها ليهم، وبيروح على طول عشان يجيبها لها، يعني لسه مهزقان امبارح وبيسمع كلامها برضه. الواد ده قلبه طيب والله. وبيبقى في طالب في الفصل كده اسمه يوشودا، ومش بيبقى طايق سوكا ده خالص، وبيجي ميعاد التمرين اللي في المدرسه وبيدور سوكا على اللبس بتاعه كده، لكن المشكله ان هو بيبقى ناسيه، وبيضطر انه يلبس اللبس الخاص بفرقته، وكلهم بيبقوا فاكرين انه بيتفاخر عشان في فريق سيسكي وبس. وبيجي يوشودا بالكره وبيراوغوا بيها، وبيبداوا كده ان هم يلعبوا، لكن سوكا بيقدر انه يصده كذا مره وده بيعصبه جدا. ده مش بس كان بيصده وخلاص، لا ده بياخد منه الكره وبيبقى خلاص هيدخلها في الجون، وبيضطر يوشودا في اللحظه دي انه يستخدم القوه وبيمسكه من اللبس بتاعه عشان ما يلمسش الكوره، لكن سوكا بيجمع كل قوته وبيروح له الكوره. والغريب بقى ان كاتا بتشجعه وبتقول له ما تخليش الغبي ده يهزمك، وبيبقى سوكا ماشي كويس جدا وكل حاجه ماشيه تمام، لكنه للاسف بيقع على وشه وبتصفي ايده. وبيتقابلوا كاتا بعدها وبتقول له انه طلع شجاع وجريء جدا في الحقيقه، وبيفضل سوكا يا عيني ساكت وما بيردش عليها وباصص في الارض. وبتضربه كاتا كده بالورق اللي معاها وبتقول له قول اي حاجه بدل ما انت واقف كده، وبتسيبه بعدها وبتمشي. وبعد ما بيطلعوا للفصل بتعرفه انها بعد كده هتقوم بدورها في لجنه التحسين، وانه يقدر يروح للتدريب بتاعه بعد ما يخلصوا على طول. وفعلا سوكا بيكون فرحان جدا انه اخيرا هيروح تمرينه في ميعاده، وبيروح سوكا بعدها فعلا للتمرين وبيبقى اتطور بشكل ملحوظ. وفي وسط التمرين كده بتحصل حاجه غريبه صدمتني انا شخصيا، وكلهم بيتفاجئوا لما بيقدم لهم ميزوكو كاتا على انها المساعده الجديده للفريق. وبعد 5 ايام بيتجمع جينو وسوكا وسيمباي في مطعم عشان ياكلوا سوا، وبيشكر سيمباي سوكا وبيعتذر له انه على طول بيتعبوا معاه، وبيقول لسوكا ان الموضوع مش مهم للدرجه دي. وبيكمل كلامه بيقول ان بطوله المدارس الثانويه كده كده قربت وهيعمل كل اللي يقدر عليه. وبيقول سيمباي انهم هياخدوا 17 طالب لبطوله المدارس، وبيتمنى ان هو يبقى واحد منهم لان دي هتكون بطولته الاخيره. وبيستغرب سوكا كده وبيقول له لكن في بطوله تانية قبل ما طلاب السنه الثالثه يتخرجوا، فالمفروض يعني تكون بطولته الاخيره. لكن بيقول له سيمباي ده بالنسبه للباقي، اما انا فهنسحب من الفريق اول ما بطوله المدارس دي تنتهي. وبيزعل سوكا جدا وبيساله عن السبب، وبيقول سيمباي انه ادرك حدوده خلاص، وانه انضم لمدرسه سيسكي وساب قريته وخطط انه يبقى لاعب محترف، لكن دايما في حد احسن منه ويستحق اكتر منه كمان. وبيقول انه عمره ما هيبقى محترف ابدا زي ميزوكي، وعشان كده هو فكر في ان ده انسب وقت للاعتزال. وبيستغرب سوكا من كلامه جدا وبيفضل متضايق. وبعد ما بيخلصوا اكل بيودعهم سيمباي وبيمشي. وبيقول جين ان سيمباي كذب في سبب اعتزاله، وبيحكي له انه سيمباي اتربى على ايد جدته، وسمع اخر فتره كده انها تعبانه جدا وبقت قاعده في السرير مش بتقوم، وعشان كده قرر ان هو ينتقل لمدرسه تانية عشان يقدر يعتني بيها، وظروفه هي اللي اجبرته انه يعمل كده، لكن مستحيل هو يبقى عايز يتخلى عن الكوره. وبيتاثر سوكا جدا عشانه، وبيقول انه هيعمل كل اللي يقدر عليه عشان يساعده. وبيجي تاني يوم وبيعلن المدرب نكازه عن ال 17 طالب اللي هياخدهم لتصفيات بطوله المدارس الثانويه، واول واحد بيكون ميزوكي، لكنه هيشترك لفتره بسبب ان رجله لسه ما رجعتش سليمه بشكل كامل، وبيبدا انه يختار الباقي. وبيقول سوكا في نفسه انهم كلهم لازم يعملوا كل اللي عليهم وزياده عشان يعوضوا يعني غياب ميزوكي. وبيجي لحد الاسم الاخير، ولحد دلوقتي اسم سيمباي لسه ما اتندهش، وبيفضل سوكا يتمنى انه يقول اسمه لانه اكتر واحد اتدرب واكتر واحد يستحق فعلا، لكن المفاجاه بقى انه بيقول اسم سوكا ومش بيختار سيمباي. وبيزعل سوكا جدا انهم ما اختاروش سيمباي، لكنه اول ما بيستوعب انهم اختاروه هو بيتفاجئ جدا، وبيقوم وبيفضل يزعق وبيقول اكيد في حاجه غلط، انا اسوأ لاعب هنا وفي الاوضه دي مؤهلين اكتر مني بكتير، لكن بيسكتوا
نكازا وبيقول له انه اختار اقوى تشكيله وخلاص مفيش نقاش تاني، وكل الطلاب مش بتبقى راضيه بالنتيجه دي وشايفه ان سينباي هو اكتر واحد يستحق وان ده ظلم كبير، وبيطلب سينباي من سوكا انه يروح له الملعب لما يخلص، وفعلا بيروح له وبيتعامل سينباي طبيعي جدا وبيقول له انهم هيتمرنوا مع بعض شويه، وبيفضل سوكا يعيط لكن بيهدي سينباي وبيقول ان اختياره ده كان قرار كويس جدا، وهنعمل بقى نفسنا مش واخدين بالنا انه كان لسه بيعيط في الحمام من شويه بسبب ان هم ما اختاروش. المهم بيكمل كلامه وبيفضل يشجعه وبيطلب منه يرفع راسه لانه دلوقتي بيمثل كل اللعيبه اللي ما تمش اختيارهم، وبيجي ميعاد الجوله الاولى للبطوله واللي طبعا بتكون الاصعب، وبتبدا المباراه وبيبقى سوكا قاعد على دكه الاحتياط ومبهور باللعب بتاعهم وبيفضل يشجعهم، وبيلاحظ ان الباقي متضايق جدا ومحبطين وبيسالهم مالكوا كده، بيرد عليه واحد منهم وبيقول انهم دلوقتي ما سجلوش اي هدف وبيلعبوا ببطء كمان، وسوكا مش بيلاقي حاجه يعملها غير ان هو يشجعهم وبس، وبيقول له ان كذا انا عايزك تدخل، وبيفتكر انه بيتكلم على صوته العالي ده وبيعتذر له وبيروح يقعد مكانه، لكن نكازا بيبقى قصده انه يشارك في المباراه ويلعب معاهم، وكلهم بيتفاجئوا لما بيسمعوا الكلام ده، لكنه بيدخل فعلا وبيبدل مع رقم 11، وبيبقى سوكا متوتر جدا وشايف ان الملعب اكبر من المعتاد بكتير، لكن جين بيشجعه وبيساله واحد منهم عن التعليمات اللي نكازا قالها له، لكن سوكا من كتر التوتر بينساها اصلا وبيرد رد غريب جدا وبيقول ان كل اللي في دماغه ان هو عايز يكسب، وكلهم بيفضلوا يضحكوا عليه اول ما بيقول كده وبيقولوا له يا اهبل احنا ما حدش سالك انت عايز ايه اصلا. المهم بيبدا الشوط الثاني وبيلعبوا كلهم، لكن للاسف الماتش بيبقى لصالح الفريق الثاني، وفريق مدرسه سيسكي بيبقى متداس على وشه على الاخر، والكره بتبقى خلاص هتخرج بره الملعب، لكن بيلحقها سوكا باعجوبه وبيقع بعدها، وكلهم بيكونوا قلقانين عليه لكنه بيقوم وبيفضل يشجعهم وبيرجع الروح للماتش مره ثانيه، وكمان لعبهم بيرجع زي الاول، لكن للاسف يا عيني المعروفه طبعا كره القدم ملهاش امان، وفي الاخر بيخسروا الماتش، وبيرجع هو وكتا في المترو بيكون زعلان جدا وبتحاول انها تواسيه وبتقول ان دي اول مباراه يعني ما فيهاش حاجه ومش لازم يبقى متضايق بالشكل ده، لكن بيقول لها سوكا انه مش بيعرف يعمل اي حاجه، وكل اللي في الفريق عملوا حاجه في الماتش الا هو كان بيجري وبس، وبيفضل يلوم نفسه وبيقول انه ما كانش المفروض يختاروه، ولو هو ما كانش هناك كان ممكن يكسبوا، وبتتعصب كات عليه جدا وبتقول له يبطل يفكر بالطريقه دي بقى، وان كان في لعيبه كتير في الفريق ما قعدوش على دكه الاحتياط وفضلوا يهتفوا ويشجعوا من المدرجات، وبتعرفوا انه بيمثلهم كلهم وعشان كده لازم يفضل يحاول ويعمل كل اللي عليه، ولما بتاخد بالها ان كل اللي في المترو بيبص عليها ومستغربين منها بتتحرك جدا وبتطلع كاميرا من شنطتها وبتعرفه ان كروس والباقي سجلوا المباراه، وبتطلب منه انه يشوفها مع نفسه كده وبتسيبه وبتخرج، ولما بيفتحها سوكا وبيشوفوا هم بيشجعوه اول ما نزل الملعب وانهم كانوا واثقين فيه جدا بيفضل يعيط، وبيفتكر انهم قالوا انهم هيتدربوا في المدرسه بعد الماتش وبياخد شنطته عشان ينزل، لكن بيوقف واحد غريب وهو عمال يعيط وبيقول الناس دي طيبه قوي وحركوا مشاعري، وبيستغرب سوكا منه جدا وبيقول له انت مين يا عم انت؟ بيقول له الشخص ده انت اللاعب رقم 17 في فريق سيسكي مش كده؟ انا قائد فريق ساكو واسمي اندو، وبنعرف ان مدرسه ساكو دي بتكون المدرسه المنافسه لمدرسه سيسكي اصلا، وبيفاجئوا اندو بطلب غريب وهو انه عايز يلعب كره معاه، وبنشوف سوكا بعدها هو واندو في النادي اللي هيلعبوا فيه، وبيلبس سوكا لبس الفريق وبيستعد للعب، وبيقول ان دي فرصه حلوه جدا ليه عشان يتدرب مع قائد واحده من الفرق القويه جدا، ولما باقي الفريق بيشوفوه بيتفاجئوا بيه جدا وان هو جاي من فريق قوي زي سيسكي، وبيرحبوا بيه ومتحمسين جدا انهم يلعبوا مع بعض، وبتبدا المباراه وبيلعبوا ضد اندو فريقه، وبيبقى سوكا مبهور من مهارات اندو اللي مش طبيعيه خالص، والشوط الاول بيخلص وبرغم انهم لعبوا 10 دقائق بس الا انهم متفوقوا عليهم بالنتيجه جدا بفرق 10 تجوان بحالهم، وواحد من الفريق بيبقى مستغرب ان سوكا ما جابش ولا جون، وحرفيا كان زي قلته في الماتش وانه ما كانش متوقع خالص ان مستواه يكون كده، وبيقول واحد منهم انه مجرد ماتش في النادي ومفيش يعني سبب يخليه يستخدم مهاراته وتسديداته الشيطانيه، وطبعا سوكا بيكون محروق جدا من كلامهم لاننا كلنا عارفين اللي فيها، وقبل ما الشوط الثاني بيبدا بيروح لاندو وبيقول له انه شايف انه كده بيتساهل معاهم على الاخر، لكنه دلوقتي يقدر يلعب بكل جديه عادي، وان طبعا مش بيبقى فاهم هو يقصد ايه بالظبط، وبيشرح لسوكا ان هو كل اللي بيعمله ان هو بيباص الكره وبس، لكنه شايف انه لاعب زيه يقدر يراوغهم بكل سهوله عادي، وشايف كمان ان هو بيتجنب ان هو يجيب اي جوان، وبيضحك اندو على كلامه وبيقول له انه عارف هو بيعمل ايه كويس وعارف امتى يباص الكره وامتى يشوف في الجون، وفي الحالتين هو بيفوز كده كده، وبيطلب منه بقى هو يوري له شطارته وازاي بيلعب، وبيبدا الشوط الثاني وبيبقى فريق اندو متفوق على فريق سوكا ب 20 جون بحالهم، وده طبعا كله بسبب اندو اللي عنده مهارات في اللعب خطيره، وطبعا باقي الفريق بيبقى حاسس بالاحباط وبيبقوا عايزين يجيبوا بس جون واحد عشان بس يثبتوا نفسهم، وبيفضل سوكا يشجع نفسه ويقول انهم لازم يكسبوا ويثبت نفسه، وبيبدا انه يجري بسرعه وبيحمس باقي الفريق جدا، وفعلا اخيرا بيجيبوا اول جون، وبيفضلوا يشكروا في سوكا اللي بيتكسف جدا منهم وبيبقى مبسوط جدا باللعب معاهم، وبعد شويه بنشوف موزيكي وهو جاي وواضح انه مش طايق نفسه، وبيسال اندو عن سبب انه خلاه يجي لهنا، وبيشوف سوكا اللي مرمي على الارض ومش عارفين ماله ايه اللي حصل له ده، وبيساله بيقول له ده ماله ده كمان، بيعرفوا اندو انهم فضلوا يلعبوا سوا كتير لحد ما فرفع الارض زي ما انت شايف كده، وان هو رن عليه عشان يجي ياخده ويروحوا لبيته، وبيفهم ميزوكي وبيروح عشان يشيله، وبيقول له اندو خلي بالك بمستوى فريقك ده انا اقدر اهزمك بكل سهوله، حتى لو موتوا نفسكم في التمرين في الشهر ده هكسبكم برضه، حتى كمان لو دخلتوا جيم معاكم في الفريق هكسبكم برضه، وبيسمع ميزوكي كلامه ده ومش بيرد عليه وبيسيبه وبيمشي، وتاني يوم لما
بيقابل سوكا جين بيحكي له عن كل اللي حصل امبارح، وبيقول جين انه عنده نجم مشهور ومهاراته في الكوره حلوه جدا وحاجه يعني كريستيانو رونالدو في نفسه كده. وبعد ما بيخلصوا تمرين بيروحوا سوا المحل لبس رياضي، وبيكون زميلهم كيميتش هو اللي شغال في المحل. واول ما بيشوفهم في المحل بيقول جين والغبي اللي معاه ده شخصيا حصل لنا القرف يا اخواتي، عايزين ايه بقى؟ وبيتفاجئ سوكا اول ما بيشوفه وبيقول له انه ما كانش عنده فكره خالص انه بيشتغل هنا، وبيقول له بس ما تخافش سلك في بير، مش هقول انك بتشتغل عشان سيسكي منع ان اي حد يشتغل بعد المدرسه. وكيميتش مش بيبقى فاهم اللعبه ده عايز ايه، وبيفهمه جين ان ده بيته عادي، وبيتحمس سوكا جدا وبيقول له انها حاجه حلوه ان بيته يبقى محل اللبس الرياضي ده. وبيرد عليه كيميتش وبيقول له انها مش حاجه حلوه ولا حاجه، وانه على طول بيبقى حاسس بالملل. وبيدي جين فلوس وبيطلب منه يروح يجيب لهم ايس كريم، وبيفرح جين جدا وبياخد الفلوس وبيروح على طول. لكن بيقول له كيميتش ما تفرحش قوي كده، انت مش هتاخد منه حاجه، واياك تجيب لي نفسك من فلوسي، هات الباقي وخلاص. وبيسال سوكا عن السبب اللي جابه لهنا، وبيوري له سوكا الجزمه بتاعته وبيعرفه ان الرباط بتاعها باظ وجه عشان يجيب رباط جديد، وبيعرفه كيميتش ان سعره 200 جنيه، وفعلا بيدفع سوكا الفلوس. وقبل ما يمشي بيقول له كيميتش انه بيضايقه جدا، وبيعتذر له سوكا بيقول له انه كده كده ماشي خلاص. لكن كيميتش بيبقى قصده انه بيضايقه في الملعب، وانه مش بيعرف يباصي له الكوره كويس وبسببه مستوى الفريق قل. وبيكمل كلامه بيقول له انت اللي قررت انك تنضم للفريق، اما بقى اللي رماك علينا في التشكيله كان المدرب ربنا يسامحه، وبصراحه كده انا مش شايف اي سبب يخلينا نحتاج لك عشانه في الملعب. وبيعرفه انه مش هيباصي له الكوره خالص طول ما هم بيلعبوا سوا، لانه اكيد هيضيعها. وبيسمع سوكا الكلام ده ومش بيعرف يرد كالعاده يا عيني. ولما بيجي جيم بيمشوا على طول وبيروحوا يقعدوا في مكان هادي سوا، وبيسالوا سوكا ازاي اقدر استلم التمريرات اللي بتجيلي، وبيقول له جين انه ما فكرش في الموضوع قبل كده، لكنه لما بيبقى عاوز يستلم الكوره كيميتش بيمررها له خلاص، الموضوع سهل يعني. لكن طبعا مش بيبقى سهل على سوكا. وتاني يوم في المدرسه بيروح له كيميتش عشان يديله الجزمه بتاعته اللي نسيها امبارح، وقبل ما يديها له بيساله لو هو فقير. بيعرفوا سوكا انه عايش مع امه بس، واي نعم مش اغنياء لكنهم عايشين حياه كويسه ومبسوطين مع بعض. وسوكا طبعا مش بيبقى فاهم ايه سبب السؤال ده، والله سوكا ولا انا كمان، بس ادينا مكملين. المهم بيديله كيميتش الشنطه اللي فيها الجزمه، وبيقول له ياخد باله على حاجته بعد كده، وبيسيبه وبيمشي. ولما بيشوفها سوكا بينبهر بيها وانه صلحها كلها ورجعها كانها جديده بالظبط. وبتبدا بعدها المباراه وبيركز سوكا جدا، وبيلاحظ ان كيميتش بيتجاهله فعلا ومش بيبصيله الكره نهائي. وبيفتكر كلام جين وبيقول له ان الجري اللي هو بيعمله ده مش كفايه، ولازم يحاول انه يجيب جون ويحاول انه يستقبل الكره. وبيفضل يحاول كده ان هو يشجع في نفسه، وفعلا بيقدر ياخد الكره من كيميتش وبيروح ناحيه الجون وبيبقى خلاص هيدخلها، لكنه بيبقى احول تقريبا وبيشوط الناحيه الثانيه خالص. وبيندم كيميتش انه بصله الكره وبيقول انا اللي استاهل برضه، انا عيل ابن كلب اساسا. وبيدخل جين للفريق بدل سوكا وبيخليهم يرجعوا يتنفسوا مره ثانيه، وبيسجل اول هدف وبيقدروا ان هم يكسبوا المباراه بسببه. وبيقرر نكازا انه يديلهم يوم اجازه يرتاحوا فيه، وطبعا بيكونوا فرحانين بيه جدا. وبيبقى ده اول يوم اجازه ياخدوه من ساعه ما انضموا للفريق، وكل واحد بيشوف هيروح يتفسح فين. وبيروح جين لسوكا وبيعرفوا انه هيروح النهارده عشان يشتري هدوم جديده وعايزه يجي معاه، لكن بيعتذر سوكا انه مش هيقدر يروح معاه لانه هيحضر لحاجه مهمه لبكره. وبعد ما بيخلصوا بيكتشف جين ان سوكا رفض انه يروح معاه عشان بس يجري حوالين السور. وبيقول له سوكا انه عارف انه لسه قوي كفايه ولازم يفضل يتمرن، لكن بيقول له جين انه مش لازم يجي نفسه بالشكل ده، هو مش داخل حرب يعني. وبيجي الليل وبيرجع جين مره ثانيه من بره وبيتفاجئ انه لسه بيجري لحد دلوقتي. وبيروح يقول له انه ما ينفعش يضغط على نفسه كده ولازم يستمتع بحياته شويه، مش كل حاجه تدريبه بس. لكن مش بيقتنع سوكا بكلامه، وبيقول ان هو لازم يتمرن عشان يبقى احسن، وبيروح عشان يكمل جري. لكن بيوقفه جين وبيعرفه ان هو كده بيضر جسمه وصحته، ولو عايز يبقى احسن فعلا يبقى لازم يستمتع بالكوره، ما يشوفهاش يعني زي ما هو شايفها كده على انها تحدي. لكن بيقاطع سوكا بيقول له انه بيستمتع بالكوره جدا، وبيقول له عشان كده لازم اتدرب اكتر. وبيكمل كلامه وبيقول له جين انا مش زيك ومش من النوع اللي كل اللي عاوزه بيكون جنبه، انا لو قررت ان اسيب الفريق من بكره ما حدش هيهتم بيا تماما وهيمشي من غيري عادي جدا، وعشان كده هو لازم يعمل كل اللي يقدر عليه عشان يثبت نفسه وسطهم. وبيحس جين ان هو فعلا عنده حق في كلامه ده، وانه بيفكر احسن منه كمان وعنده عزيمه قويه جدا. وبيروح يحط الشنطه بتاعته على جنبه وبيطلب من سوكا انهم يجروا سوا. وفي وسط ما هم بيجروا بيخبط جين في حاجه وبيقع على الارض وبيفضل يصوت، وبيقول انه خبط في حاجه صلبه جدا ومش عارف عمود نور ده ولا حيطه. لكن سوكا بيقول له انها كانت عادي، وبتضربهم هما الاثنين على دماغهم، وبتقول لهم هو مش نكاسه اداكم النهارده اجازه عشان ترتاحوا؟ ايه اللي انتوا بتعملوه ده بقى؟ المهم بعدها بكام يوم بيجي ميعاد مباراه نص النهائي وبيشجعهم نكازه، وبيطلب منهم انهم يلعبوا بطبيعتهم وما يضغطوش على نفسهم. وبيقعد سوكا وميزوكا على دكه الاحتياط بسبب انه رجله لسه ما خفتش بشكل نهائي، وبيبقى متضايق جدا بسبب كده. وبتبدا المباراه وبيلعب جين كويس جدا والفريق التاني بيبقوا متضايقين منه. واحد منهم بيلعب بغشامه شويه وبيوقعه على الارض بضربه قويه، لكنه بيعتذر له وخلاص وكانها بالغلط يعني، لكنها طبعا بتبقى مقصوده. وبيعمل كده كمان مره تانيه وبيضربه في رجله ومش بيسيبه في حاله خالص. والشوط الاول بينتهي 0-0. ما الفريق التاني ده لو بيركز في اللعب زي ما بيركز ازاي يسيب جين كده كان زمانهم كسبوا دلوقتي. المهم بيبدا الشوط التاني والفرقه دي مش بتبقى ناويه تجيبها لبره ابدا، والواد ده بيبقى حاطط جين في دماغه وبيفضل يسيبه. وفي اللحظه دي بيقرر نكازا انه يخلي سوكا يشارك ويلعب معاهم، وفعلا بيبدل سوكا مع واحد تاني وبينزل للملعب، وبيبقى متوتر جدا انه يشارك في مباراه مهمه زي دي. لكنه لما بيلاقي الكل بيشجعه وبيهتف باسمه بيهدى شويه،
وبيقرر انه يبذل كل مجهوده في المباراه دي، وبيفضل يجري بكل قوته وبيشجعه جين، وبيقول له انه كده بيرهق لعيبه فريق ارياكي وبيطلب منه يستمر على كده. وفعلا سوكا بيعمل كده وبيرجعوا للماتش مره تانية، وبيبقى جين خلاص هيجيب جون لكنها للاسف مش بتدخل، وبياخد سوكا الكره وخلاص هيدخلها في المرمى، لكن واحد من الفريق التاني بيضربه ضربه قويه بيخليه يقع والكره مش بتخش، وتقريبا كده هم جايين يلعبوا بسرعه مش كوره. المهم بيفضل كروسو زعق وبيقول ان دي المفروض تبقى ضربه جزاء لانه ضربه ضربه قويه قصد، وبيروح جين يطمن على سوكا اللي بيبقى نايم على الارض مش قادر يتحرك، وبيبقى اتصف راسه كمان، وبياخدوه من الملعب عشان ينقلوه للمستشفى، لكن برغم ان سوكا مش قادر انه يتحرك بس بيوقع نفسه عشان ما يمشيش من الملعب ويفضل يلعب معاهم، لكن حالته مش بتستحمل انه يعمل كده، والفريق التاني بيفضلوا يضحكوا عليه ويقولوا انه ملوش لازمه كده كده والمفروض يعني كان يخرج من بدري، والكلام ده طبعا بيزعل سوكا جدا وبيفضل يعيط بسببهم وبيبقى شايف نفسه فاشل، لكن بيجي ميزوكو بيعرفه انه عمل اللي عليه ويسيب بقى الباقي عليه هو، وبيدخل بداله الماتش وبيقرر انه يخلص الموضوع ده في خلال 5 دقايق بس، وبيروح يقول لباقي الفريق يعملوا ايه بالظبط ويلعبوا ازاي، وبيقول ان المباراه دي لازم يخلوها ذكرى في دماغ فريق ارياكي، وكمان يعلموهم الادب على اللي عملوه معاهم ده، وبيبقى نكازا بيتفرج وبيقول ان فريق ارياكي ده برده مش سهل وهيعملوا كل اللي يقدروا عليه عشان يمنعوا ميزوكو من انه يلمس الكوره حتى، وفعلا بيروح 3 لاعبين لميزوكو بيعرفوه انهم مش هيخلوه يلمس الكوره وهيفضلوا لازقين فيه ومش هيخلوه يتحرك براحته حتى لحد بقى ما الماتش يخلص، لكن طبعا ميزوكو مش بيهتم بكلامهم وبيقولوا ان هم ال3 مش هيقدروا انهم يوقفوه، وبيبدا اللعب وبيجروا وراه لدرجه انهم بيمسكوا فيه، لكن ميزوكو بيفضل يجري وبيخليهم يسيبوه، ومش بيبقوا فاهمين هو جرار ده ولا ايه، ازاي هم ال3 مش قادرين يوقفوه، لكن بيطير ميزوكو وبيحطها في الجون كده بدماغه ايه لف الجاتوه، وكلهم بيكونوا مبهورين بيه جدا، وفريق ارياكي طبعا بيبقوا متضايقين من ميزوكو جدا، وبيقولوا ان هم ما خسروش قدام فريق سيسكي، لا هم خسروا قدام ميزوكو بالذات، وبيطلب ميزوكو من سوكا اللي بيبقى واقف بيتفرج انه يرفع راسه ويبقى فخور بفريقه. وتاني يوم بيتفرجوا كلهم على ماتش المدرسه ساكو اللي المفروض هيواجهوها في نهائي بكره، واللي مهاراتهم بتكون فظيعه بالذات ناروكومي اللي بيجيب هاتريك بكل سهوله، وبيبقوا ما واجهوش حد بالمهارات دي قبل كده ومش عارفين هيعملوا معاهم ايه، وبيشرح لهم نكازا ان ده فريق المعجزه اللي ظهر من 2 سنين وهيواجهوهم بكره في النهائي، وبيعرفهم انهم هيستمدوا قوتهم الحركيه من ال4 اللي بيشكلوا العمود الفقري لفريقهم، واول واحد هو الحارس بتاعهم واللي بيكون اسمه كوندو وعنده لياقه بدنيه كبيره جدا، اما في الدفاع عندهم كيسارا واللي بيتلقب بالقائد المقدام والقلب النابض للفريق بقى، ويعتبر اهم واحد واللي بيتحكم في لعبهم اصلا وهو اللاعب الاسطوري اندو، والاخير بقى هو الهداف الحالي لتصفيات بطوله المدارس الثانويه المهاجم الصريح ناروكامي، وبيعرفهم ان اللاعب ده لازم يراقبوه وياخدوا بالهم منه كويس جدا لان حرفيا سرعته مش طبيعيه وعنده مهارات مرعبه، وبيعرفهم كمان ان باقي اللعيبه اقوياء جدا وعارفين ادوارهم كويس ومش بيفشلوا في تأديتها، وده معناه ان الفريق ده ما عندوش اي نقطه ضعف يقدروا يضغطوا عليها، يعتبر كده فريق كامل متكامل، حاجه يعني كده برشلونه 2018. المهم كلهم بيكونوا مبهورين وما عندهمش فكره ازاي هيقدروا يهزموهم، وبيقول لهم نكازا انهم مش قليلين برضه، دول عندهم شويه لعيبه مش عند حد زي جين كده، وميزوكو بيفضل يشكر في الباقي، وبيخلص الاجتماع وبيقول لهم انهم عندهم يوم طويل جدا بكره وعايزهم يستريحوا كويس عشان يبقوا مركزين، وبيروح كوروسوا والباقي لسوكا وبيقول له اديك سمعت اياك بقى تروح تجري النهارده لازم تستريح وبس، وبيضطر سوكا ان هو يوافق، وبعد ما بيخلص بيروح للحضانه اللي بتشتغل فيها امه وبتستغرب منه انه جاي من المدرسه بدري، وبيعرفها سوكا انهم عندهم بكره ماتش مهم وعشان كده خرجوهم بدري عشان يرتاحوا شويه، وفكر يعني بما انه خرج بدري انه يعدي عليها ويرجعوا للبيت سوا زي ما كانوا بيعملوا، وفعلا بتوافق امه وبتطلب منه انه يستنى شويه بس وبتكمل لعب مع الاطفال، ولما بيروحوا بيتفاجئوا انها صلحت له التيشيرت بتاعه اللي الارقام كانت بدات تتقشر من عليه والالوان بتاعته بقت باهته ورجعته له زي الاول واحسن كمان، وبيفرح سوكا جدا وبيفضل يشكرها، وبيلاحظ ان وشها قلب جد مره واحده، وبيقول لها في ايه ياما انت تتحولي ولا ايه؟ بتقول له امه بكره النهائي مش كده وهتلعبوا على مين اللي هيمثل طوكيو صح؟ وبيتحمس سوكا بيقول لها ايوه لو كسبنا هنتاهل لبطوله المدارس الثانويه. بتقول له امه ان سايوري حكت لها ان الفريق بتاعه كويس جدا وانها شافتهم لما كانت بتروح تشجعه، وبتكمل كلامها وبتقول انها مش مصدقه انه جزء من الفريق اللي هيلعب بكره ده، وبعد الكلمتين الحلوين دول بيدخل سوكا ياخد دش وبعدها يرتاح شويه، وتليفونه بيفضل يبعت رسايل ومامته بتكون مستغربه جدا لانه لما كان في اعدادي ما كانش بيجي له رساله واحده حتى توحد ربنا، وبتقلق وبتشك انهم بيبتزوه او بيتنمروا عليه، ولما الرسايل بتزيد بتقرر انها تشوفها بنفسها، لكنها بتلاقي كروسو والباقي باعتين له انه لازم يرتاح النهارده وما يروحش يجري وكمان ما يتوترش بسبب ماتش بكره، وبيطمنوا عليه بسبب اللي حصل له في ماتش النهارده، وبيفضلوا يشجعوه ويعرفوه انهم واثقين فيه، وبتبقى امه فرحانه جدا انه اخيرا بقى عنده اصحاب، ولما بيخرج بتعرفه انه جاله رسائل كتيره جدا من زمايله في الفريق، وبيقول سوكا انهم كويسين جدا معاه وبيحبوه، لكنه بيقول انه متوتر جدا وقلقان انه بكره ما يعرفش يلعب كويس ويغزلهم، وبنروح لاوشيما اللي بيبقى نايم على الكنبه عشان يستريح ويستعد لبكره، وبيفضل يقول له انه هيبقى بطل المباراه بكره، وبتقول البنت دي اللي بتكون اخته تقريبا انه كده كده هيتبدل في نص الماتش وينزل مكانه حد تاني زي النهارده كده، وبتقول انه لازم يتدرب اكتر، لكن مش بيهتم اوشيما بكلام
كلامها، وبيقول ان العباقرة اللي زيه مش بيحتاجوا ان هم يتدربوا. وتاني يوم بيجهز سوكا عشان يروح للماتش، وبتعتذر له امه انها مضغوطة جدا النهارده ومش هيقدر تيجي تشجعه، وبتطلب منه انه ما يوترش نفسه ويلعب بهدوء. وبيوصلوا كلهم للمكان اللي هيلعبوا فيه، وبيطلب ميزوكي منهم انهم يغيروا لبسهم، وبيتجمعوا كلهم عشان يتكلموا قبل الماتش. وبيقابلوا في طريقهم فريق مدرسة ساكو، والاتنين مش بيبقوا طايقين بعض كأنهم داخلين حرب. وبيدخلوا الملعب من مدخل اللاعبين وكلهم بيدخلوا ما عدا سوكا وناروكامي اللي بيفتكروهم اغراب ومش بيعرفوهم. وبيقول لهم سوكا انهم ممكن ما يكونوش عارفينه، لكن ده ناروكامي واحد من اهم نجوم فريق ساكو ومحتاجينه في ماتش النهارده جدا. وبيتحرج ناروكامي من كلامه ده جدا، وبيلاحظ الحراس دول انهم فعلا لابسين لبس الفريق فاكيد مش بيكذبوا، وبيعتذروا منهم وبيدخلوهم على طول. وبعد ما بيدخلوا بيشكروا ناروكامي وبيقعدوا انه هيسجل اهداف كتيره النهارده ويكسب. وصاحبنا العبيط بيتحمس جدا وبيقول انه هيفضل يشجعه. ايوه كده يا معلم، خسرنا وانت مرتاح. مش عارف طالع لي منين سوكا ده والله. المهم بيسيبوا ناروكامي وبيمشي، وبيفضل سوكا يقول عليه طيب ولطيف، وبيبقى هو اللي طيب اصلا. وبتيجي كاتا وتضرب سوكا على دماغه، وبتقول له انه غبي جدا انه بيشجع الخصم اللي هيلعب قصاده اصلا. وبتيجي لسوكا كده لحظه ادراك عن الهبل اللي هو لسه عامله من شويه ده. المهم بيبدا الاجتماع في اوضه تغيير الملابس، وبيقول ناكازا ان السنه اللي فاتت فريق ساكو لعب كويس جدا في بطوله المدارس الثانويه ومشى على خطوات ثابته، ده غير انهم كسبوا بطوله كانتو السنه اللي فاتت. فمن الطبيعي ان المشجعين يكونوا متوقعين ان هم الاقوى وهم اللي هيكسبوا، لكنهم هيسيبوا نتائج تقول مين الاقوى فيهم. وبيقول ميزوكي ان عدت سنتين على اخر مره ترشحت فيها مدرسه سيسكي البطوله الوطنيه، وهي دي مسؤوليتهم انهم يكسبوا الماتش ده عشان ينتقلوا للبطوله الوطنيه السنه دي. وبيقول لهم انهم لو قلقانين من اي حاجه لازم يثقوا في نفسهم وفي اللي يقدروا يعملوه. وبيطلب من سوكا انه يقول كلمته عشان يشجعهم، وبيهتف سوكا باسم الفريق وبيخليهم يتحمسوا جدا للماتش. وبيدخل الفريق لارض الملعب والجمهور بيبدا يشجعهم. وقبل ما يبدا الماتش بيبقى سوكا قلقان جدا لانه لما جه يسلم على جين كان بيترعش كده ووشه شاحب، وبيكون شاكك انه مصاب ومش هيعرف يلعب كويس النهارده. وبيقرر انه يقول لناكازا، لكن بيبقى فات الاوان وبتبدا المباراه. وبيبقى زي ما سوكا توقع بالظبط، جين مش بيلعب زي ما هم متعودين خالص، ومش بيقدر حتى انه يستقبل الكوره. وجين مش بيبقى عارف هو ليه حاسس بكده ومش قادر يتحكم بالكوره، هو المفروض متعود على الملاعب الكبيره دي، ده غير انه شارك في المباراه النهائيه لبطوله الصغار الوطنيه لما كان طفل، لكنه بيدرك فكره انه بيواجه خصم صعب جدا وبيرجع يتحمس مره تانية. وبيجري بالكوره كده والدنيا بتبقى ماشيه زي السكينه في الحلاوه، وبيعدي كل اللعيبه وبيبقى ناقص بس انه يحطها في الجون ويسجلوا الهدف الاول، لكن بيجي اندو على اخر لحظه وبيصدها. وبيبقى سوكا واقف بيتفرج ومبهور بجين وانه ما طلعش تعبان ولا حاجه، ده في قمه مستواه كمان. وكل الجمهور بيبقوا معجبين بلعب جين وبيفضلوا يشجعوه ويهتفوا باسمه. وبيقول ناكازا ان كل ما الخصم كان اقوى كل ما زادت قوه جين ومهاراته في اللعب. واندو بيفضل يفكر ويقول ان الفريق ده اتحسن جدا وطوروا مهاراتهم كمان وما بقوش عايزين حاجه غير ان هم يفوزوا بس. وبيبقى جين هو اللي معاه الكره وبيلعب كويس جدا وبيجري ناحيه الجون عشان يسجل اول هدف، لكن بيجي ناروكامي وبياخدها منه وبيفضل يراوغهم كلهم وبيوصل للمرمى وبيبقى خلاص هيدخل الكره في الجون، لكن لحسن الحظ الحارس بيقدر يصدها وكلهم بيبقوا مبهورين بيه. وبيطلع ناروكامي لسانه كده لجين عشان يغيظه، حاجه كده في منتهى قله الادب الكروي يعني. وساعتها جين بيفهم دماغه واربعه من فريق سيسكي بيقرروا ان هم يحاصروه، لكنهم برضه مش بيقدروا يوقفوه. وبيحكم الحكم بعدها برمي التماس لفريق سيسكي. وبيبقى كيماتشا متضايق جدا ومش عارف المفروض يعملوا معاه ايه ده، وبيضايقوا ناروكامي اكتر وبيقول له ما تقلقش قوي كده، ده انا سامع دقات قلبك من عندي هنا. وبعدها بيسيبه بيمشي وبيتعصب كيماتشا منه جدا وبيقولوا انهم لازم يعملوا اي حاجه عشان يوقفوه. وسوكا الغبي اللي اتلخبط وكان قاعد في دكه الاحتياط بتاعه فريق ساكو بدل فريقه بيروح يشجع كيميتشا وبيطلب منه انه يبذل كل مجهوده، لكن بيزعق له كيميتشا وبيطلب منه يرجع للدكه بتاعته تاني بدل ما هو فاضحهم في كل حته كده وجايب لهم الكلام. وبتوتر سوكا جدا وبيفضل يعتذر لهم وفريق ساكو بيفضل يضحك عليه، طب ما حقهم والله. المهم بيرجعوا يلعبوا تاني وبيقول ميزوكي ان ده وقت الهجمه المرتده اللي هتخليهم يسيطروا على الماتش مره تانيه، وبيتقدم فعلا بالكره وبيشوطها بكل قوته وبتبقى خلاص هتدخل، لكن الحارس بيقدر انه يصدها وده بيضايقهم جدا، لكن ميزوكي بيبقى في قمه انشكاحه وبيفضل يتنطط وبيطلب من كيميتشا انه يشوطها له تاني، وبيعمل كده فعلا وبيستلمها على صدره وبيشوطها ميزوكي بطريقه حلوه جدا وبيطير بتاع 5 متر كده، لكن بسبب حظهم النحس ده الحارس بيقدر انه يصدها مره تانيه. وبيفضل سوكا يلطم على حظهم الهباب ده وبيقول له ناكازا بقول لك ايه، انا عاوزك تراقب ميزوكي لانه عنده رساله ليك. وبيتوتر سوكا جدا وبيقول له رسالتي ايه يا عم، ده متضايق مني. بيقول له ناكازا هو انت عملت حاجه تضايقه منك ولا ايه؟ بيقول له سوكا مش عارف والله بس ممكن يعني انت عارف افعالي كلها غبيه. وبيعرفوا ناكازا انه جاله لحد بيته قبل الماتش. وبنشوف بعدها ميزوكي وحواليه 3 لعيبه حرفيا مكتفينه وبيبقى عنده مستغرب ومش عارف هو جايب القوه دي كلها منين. وبنرجع بالوقت كام ساعه كده وبيقول ميزوكي لناكازا انه هيقدم كل اللي عنده في الماتش ده، لكن بيقول له ناكازا انه مش عشان رجله بقت كويسه انه يجهد نفسه في التمرين. بيعرفوا ميزوكي ان عنده رساله لازم ينقلها لزميل معين ليه. وبنعرف ان لما ميزوكي انضم للفريق كلهم ما كانوش منتظرين منه حاجه ومش شايفين انه ممكن يخلي مستواهم احسن اصلا. وبنرجع للواقع وبيستغرب سوكا جدا وبيقول ناكازا انه شايف ان ميزوكي كان اكتر واحد مبسوط لما هو انضم ليهم. وبيقول ميزوكي في نفسه ان دي اول مره يلعب قصاد سوكا
وبيقول ان احيانا الواحد بيعيش بطريقه غلط، لكن هيجي الوقت برضه اللي هيعيش فيها بطريقه افضل واحسن، وهيقابل الشخص اللي هيؤمن بيه ويصدق موهبته. وبيفضل يشوط في الكره لكنها للاسف كل مره بتتصد، لكن في الاخر بيقدر انه يجيب جون اسطوري وكلهم بيفرحوا بيه وبيفضلوا يهتفوا باسمه. وبيقول نكازا لسوكا ان ميزوكي مش بيعرف يتكلم او يعبر عن اللي جواه، لكن اهم حاجه ان رسالته وصلت له. وبيقول سوكا انها وصلت فعلا وفهم قصده. وبيبقى اندو مش طايق نفسه، لكنه بيقول ان كل حاجه ماشيه زي ما هو مخطط، لكن بيقولوا اتنين من فريقه انه كذاب وان ميزوكي اتمكن منهم خلاص. وبيقول لهم اندو ان ميزوكي عنده القدره القتاليه اللي تخليه قادر انه يواجه بلد كامله بايد واحده، لكن برضه ما عندوش القوه المطلقه اللي تخليه يقدر يشيل فريقه طول الماتش. وعشان كده هم لازم يستحوذوا على الكره ويبعدوا عنها خالص، وانهم متحكمين اكتر في الملعب وهيحاولوا بكل الطرق الممكنه لحد ما يلاقوا مساحه للتسجيل من مسافه قريبه، لكنهم مش بيكونوا مقتنعين بكلامه. وبيقاطعهم ناروكامي وبيقول ان اندو كلامه صح وعمره ما قال حاجه غلط قبل كده اصلا، وبيفضل يشجعهم ويقول انهم هيكسبوا الماتش ده وهيدخل كمان في قائمه انتصاراتهم. لكن اندو بينه وبين نفسه ما كانش متوقع خالص ان هم يجيبوا الجون ده، لكن كل اللي عليهم هو انهم يقلبوا النتيجه دي لصالحهم. وبيرجعوا يلعبوا مره تانية وبيفضل جين لازق في اندو ومش بيسيبه عشان ما يقدرش يطلع بالكره ويجيب جون. وبنرجع بالوقت كام ساعه كده وبيطلب نكازا من جين ان هم لو اتصدروا في النتيجه يفضل جنب اندو ويراقبه كويس. وبيقول جين انهم لو قدروا يوقفوا اندو القلب النابض لفريق ساكو هتبقى المباراه يعتبر خلاص في جيبهم وهيقدروا يكسبوا بكل سهوله، لكن مش بيعدي 5 دقايق وبيجيب اندو جون خطير، وكلهم حرفيا بيتكلموا عن الجون ده وان حتى جين ما يقدرش يجيبه، وبيفضلوا ان هم يشجعوه. وبيبقى جين مظلوم من سرعته وقدرته في التسديد واللي بتبقى في مستوى تاني خالص. ده يا دوبك بص الناحيه التانيه لقى جاب جون على طول، ومش بيبقى متخيل ان في لعيبه بالمستوى ده اصلا. وبيقاطع عنده تفكيره وبيقول له انت عندك امكانيات على فكره ويجي منك، بس بقى تعالى بقى واجهني بعد سنتين تكونوا اتاهلتوا مره تانيه ولا حاجه. وطبعا جين بيتضايق جدا من كلامه ده، لكنه بيقول انه مش هيتراجع ولا يستسلم ابدا، وبيرجع يلعب بقوه مره تاني. وكوروسو والباقي بيبقوا بيتفرجوا على الماتش من فوق وبيتكلموا عن جين وان لياقته الجسديه كبيره وحلوه جدا، ولما الموضوع بيبقى ليه علاقه بالمهاره فهو بيبقى احسن واحد في مدرسه سيسكو كلها، ومفيش اي حد بيتفوق عليه في المواجهات الفرديه ابدا، لكنه برضه مهما كان فهيفضل مجرد طفل على قده بالنسبه لاندو. وبيدي الحكم لجين كارت اصفر، وكلهم بيقولوا ان اللي بيعمله ده ملوش اي فايده، وان نكازا كان غلط لما طلب منه يفضل لازق في اندو بالشكل ده، وانهم لو فضلوا كده فريق ساكو هيكسبوا بكل سهوله. وبيقول قائد فريق ساكو ان جين لاعب مفيش زيه مع انه في فريق الخصم، لكنه لازم يقول الحقيقه، هو ممتاز حرفيا من كل النواحي، وبيبقى فاهم دماغ نكازا وانه اعتمد على امكانيات جين عشان يحاول يوقف ويهزم اندو. وبيقول ان ده قرار غبي جدا وان جين عبقري كده كده، لكن ده ملوش اي علاقه انه يقدر يوقف اندو لان مستواه ما حدش يقدر يوصل له اصلا. وبيبقى جين متضايق جدا من مستواه اللي قل ده، او بمعنى اصح متضايق من فرق المستوى اللي بينه وبين اندو. وبيقول انه كان كل ما يلمس الكره باي شكل اللي حواليه بينبهروا بيه وبقدراته، واول مره يدوق طعم الخساره واللي بتبقى مش مقبوله ابدا بالنسبه له. وبيبقى اندو خلاص هيدخل جون ويقضي عليهم تماما، لكن بيروح جين بسرعه وبيصدها بدماغه بكل قوه لدرجه ان هو حرفيا بينزف، وكلهم بيتصدموا ومش بيكونوا متوقعين انه ممكن يعمل حاجه زي كده اصلا. وبيقول له اندو انه وصل لمرحله صعبه جدا، لكن جين برضه بيقول له انه مستحيل يقبل بالخساره وهيعمل كل حاجه عشان ده ما يحصلش. وبينتهي الشوط الاول بالتعادل بينهم، وبيروحوا كلهم يطمنوا على جين اللي بيبقى لسه لحد دلوقتي بينزف والدم حرفيا مش بيقف. وبيتفاجئوا ان سوكا عمال يعيط وبيسالوه عن السبب، وبيقول له كمان احنا اي نعم مش كسبانين بس لسه في نفس المستوى عادي، انت فاكرنا ممكن نخسر ولا ايه؟ وبيفهموا سوكا ان مش بيفكر في كده، لكن انه يشوف الكل وهم بيحاولوا بكل اللي يقدروا عليه اثرت فيه جدا. وبيفضل يعتذر لهم انه مش بيعمل حاجه، ويمكن لو هو كان لاعب احسن شويه كان قدر يساعدهم، لكن كل اللي يقدر يعمله دلوقتي ان هو يشجعهم من بعيد وبس. وبيبقى حاسس ان هو عيني مثير للشفقه. وفي اللحظه دي بيروح له اوشيما وبيضربه في راسه كده ضربه قويه بتجيب له ارتجاج، وبيقول له انهم مش محتاجين تشجيعه ده لانهم كده كده هيكسبوا اصلا. وبيفرح سوكا وبيتحمس جدا. وعلى الناحيه الثانيه في اوضه تغيير ملابس فريق ساكو بيبقى ناروكامي بيتخانق مع اندو بسبب ان هو ما بصلوش الكوره ورا مره في الشوط الاول، وبيفضل اندو يقنعه انه ما كانش فيه مساحه انه يديها له ويراوغ فيها اصلا، لكن ناروكامي مش بيقتنع بكلامه وبيقول له انه بيقول كده وخلاص. وبيضطر اندو ياخده على قد عقله وبيقول له انه هيبص له الكوره المره الجايه. وبيقول حارس المرمى انهم كانوا بيلعبوا بنص مستواهم، وبيسال لو فعلا ممكن يكسبوا. وبيضحك اندو كده وبيقول انه متوقع من فريق سيسكي ان مستواهم يتراجع خالص في الشوط الثاني، وساعتها هيقدروا ان هم يكسبوا بكل سهوله. اما بقى في اوضه فريق سيسكي جين بيبقى قاعد وحاطط تلج على وشه من الاصابه اللي اتصابها دي، وبيقول كيميتشا ان دي معجزه ان جين قدر يصمد قدام اندو كل الوقت ده، لكنه للاسف مش هيقدر على كده تاني لانه بقى مرهق جسديا وعقليا كمان، ومش بيلاقي حاجه يعملها كده، وبيقرر انه يضايق اوشيما وبيحدف عليه الازازه بتاعته. وبيستغرب سوكا منه جدا وانه عمل كده، وبيعرفوا جين ان هم بيكرهوا بعض جدا. وبيقلق سوكا وبيقول ان ده مش وقت انهم يتخانقوا ابدا، وبيروح يهدي كيميتشا وبيطلب منه ما يعصبش نفسه ويكبر المواضيع، لكنه مش بيسمع كلامه وبيفضل يضايق اوشيما بالكلام وبيحبطه. وبيقول انه فشل وما عمل لهمش اي حاجه النهارده، يا دوبك كان عمال يجري زي اللهبل وبس،
بس، وده بسبب انه مش بيتمرن معاهم. لكن اوشيما مش بيتاثر بكلامه ده وبيقول له انت بتتكلم وفاتح صدرك قوي مع انك ما عملتش حاجه غير الدفاع وبس. وفي اللحظه دي بيتعصب كيميتشا جدا وبيمسكوا في بعض، لكن بيقدر نكازا انه يسكتهم. وبيبدا الشوط الثاني المصيري اللي هيحدد مين فيهم اللي هيكسب، وبيرجعوا كلهم للملعب. وفريق سيسكي بيتبع تكنيك غريب، وهم انهم يسدوا كل الطرق على اندو عشان الكره ما توصلهوش، لانه بيبقى اخطر واحد بالنسبه لهم في الفريق. وبيبقى سوكا معجب جدا بالتكنيك ده، وبيسال نكازا هم ليه ما استخدموهوش من بدري. وبترد عليه كاتا وبتقول ان ده بسبب انه خطر ومرهق جدا لقدره اللاعبين، وبالاخص اللي في خط الهجوم، واي حد فيهم ممكن ينهار في اي لحظه. وبيقلق سوكا جدا وبيساله كده وبيقول له انت ليه اخترت التكنيك اللي فيه مجازفه كبيره ده؟ لكن نكازا مش بيرد عليه وبيطلب منه انه يوقطهم بيسكتوا شويه. اما في الماتش بيفضلوا يلعبوا وبيقدر اوشيما ياخد الكره منهم، لكنه مش بيعرف يعمل حاجه، وواحد من الفريق التاني بياخدها منه. وبيفضل اوشيما يفوق نفسه وبيقول انه ما ينفعش المستوى اللي هو بيلعب بيه ده ابدا، وبيعمل مجهود كبير وبينط وبيبقى خلاص هيدخل الكره في الجون، لكن للاسف مش بتوصل ومش بتتحسب. والمصيبه بقى انه لما بيقع كده مش بيقدر انه يتحرك، وبيبقى استنزف كل طاقته، وبيضطروا ان هم يبدلوه. وساعتها بينزل سوكا مكانه وبيقول له اوشيما انه معتمد عليه وان هو املهم الوحيد دلوقتي. وطبعا سوكا بعد ما بيسمع الكلمتين دول بينزل وهو متوتر على الاخر، وبيفضل يقول ان لازم يبذل كل مجهوده في ال20 دقيقه الباقيين دول. ومن كتر التوتر يا عيني لباسه بيقع، والله زي ما بقول لك كده. وكلهم بيصدموا، كوروسو بيصوت وبيقول يا جدعان بالله عليكم بعيدوا الواد ده من هنا، ده كده ولسه ما لعبش، امال لما يبدا بقى. وكلهم طبعا بيفضلوا يضحكوا عليه وبيتوتر سوكا جدا، وبيقول لهم بتضحك عليا ده انت وهو، مش وارد يعني يحصل لكم موقف زي اللي انا فيه ده، هو يا اخي ما بقاش فيه رحمه. وبيقول له جين كويس والله عملت لنا جو بدل ما احنا متنكد علينا كده. وبيبقى عنده واقف بيتفرج ومتضايق جدا وحاسس بخطر من وجود سوكا، لانه من ساعه ما دخلوا الفريق مزاجه اتحسن، ومش بعيد مستواهم في الملعب يتحسن هو كمان. لكنهم بيتفاجئوا بعد كده ان هم بيتراجعوا لورا وبيغيروا تكنيكهم، وده معناه ان هم يعتمدوا على المرتدات. وبيفرح اندو وبيقول ان لحد دلوقتي الوضع في صالحهم، ولو فضلوا كده لنهايه الماتش هيكسبوا بكل سهوله. لكن بيروح له جين وبيقول له هتكون فاكر اننا هنسيبكم تتحكموا في الكره عادي كده؟ وبيفضل لازق فيه ومش بيخليه يعرف يتحرك براحته. وبيقول له اندو يا ابني انت مش بتتعلم من غلطاتك، مع اني وضحت لك في الشوط الاول اني دايما هفوز في المواجهه لوحدي. وبيضحك جين وبيقول له حلو، خلينا بقى نشوف هتقدر تعمل ايه المره دي. وبيحاول اندو انه يطلع بالكره وفعلا بيعمل كده، وبيبقى فاكر انه كده خلاص خلص منهم، لكن بيعرفه جين انه مش لوحده. وبيظهر سوكا وبيقدر انه ياخد منه الكوره، وبيباصيها على طول لكيميتشا اللي بيباصيها لكيزومي، وبيستلمها سوكا مره تانية، وكلهم بيفضلوا يشجعوه وبيشوطوا الكره بقوه، وحتى الحارس مش بيقدر انه يوقفها، وبتكون خلاص هتدخل في الجون. لكن للاسف بيجي ناروكامي على اخر لحظه وبيقدر ان هو يصدها وسط صدمتهم كلهم. وسوكا يعني بيفضل فاتح بقه من الصدمه ومش مصدق ان بعد ده كله يعرف يصدها عادي كده. وبيروح له ناروكامي المستفز بيقول له انها كانت تسديده خطيره، لكن للاسف مش هيقدر ياخد الفرصه دي تاني. وسوكا يعني بيبقى خلاص هيعيط وبيسيبه وبيمشي، وبيقع كده وهو بيجري، وحاجه يعني في منتهى قله القيمه. المهم بيتحمس ناروكامي جدا وبيقول ان المباراه بدات تبقى ممتعه خلاص، وبياخد الكره وبيقدر انه يراوغهم كلهم ويعدي منهم، وبيشوطها كورباك في الجون، لكن الحارس بيقدر انه يصدها الحمد لله، والا كان جرى لهم حاجه ساعتها. لكن بتفضل الكره معاهم وبيبقوا مسيطرين على الماتش تماما. وبتبقى كاتا متوتره جدا وهي بتتفرج، وبتقول انهم بقى في حته وحشه على الاخر، لكن برضه لو قدروا يتماسكوا هيبقى عندهم فرصه تانية. وبيبقى كيميتشا مركز على انه يوقف اندو من ان هو يباصي اي كوره، وبالذات لناروكامي، لان الوضع مش هيبقى سيء قوي لو باص الكره لحد تاني وخلاص. ده غير انهم كلهم متجمعين حواليه هنا، فهيكون صعب جدا انه يلاقي فرصه انه يباصي الكره لحد او انه يسجل هو حتى الجون. وبيبقى مركز مع ناروكامي جدا عشان لو ادى الاندو اشاره كده ولا كده ياخدوا بالهم، لكن للاسف بيحصل اللي هم مش عاملين حسابه خالص، وبياخد ناروكامي الكره منهم وبيقدر انه يسجل هدف حلو جدا. وكلهم بياخدوا لحظه صمت كده عقبال ما يستوعبوا اللي حصل ده، وفريق ساكي بيفرح جدا وبيفضلوا يشجعوه. اما بقى فريق سيسكي بيبقى مصدوم من اللي حصل ده، ومش عارفين هو ازاي قدر يدخل بالكره بالطريقه دي، ده حتى ما اداش اشاره لاي حد انه ياخد الكره. وبيكون فاضل 5 دقايق بس والماتش يخلص، وبيفضل ناروكامي يتنطط في الملعب وبيبقى فرحان جدا، وبيقولوا انهم خلاص كده يعتبر هم اللي كسبوا. لكن بياخد سوكا الكره وبيروح يحطها في نص الملعب عشان يلعبوا ال5 دقايق اللي فاضلين دول، وبيبقى مصمم انه هيكسب باي طريقه، وبيبقى لسه عنده امل. وبيتفاجئ كيميتشا بضربه قويه جدا في دماغه، ومش بعرف هي جات له منين دي، لكنها بتبقى من زميله اوزي اللي بيقول له انه كان طايش جدا في اخر دقيقه، وخطتهم كانت هي انهم ما يخلوش ناروكامي يفلت منهم خالص ويفضلوا مراقبينه. لكن بيتعصب كيميتشا وبيقول ان السبب هو التكنيك الغبي اللي كانوا معتمدين عليه ده، وبيحاول سوكا انه يهدي بينهم شويه، وبيقول ان هما الاثنين عملوا اللي عليهم وخلاص. وبيقاطعهم جين وبيقول لهم انهم دلوقتي ما فيش قدامهم اي اختيار غير انهم يهاجموهم بكل اللي يقدروا عليه. وبيتحمس كيميتشا وبيقول لفريق ساكو ما تتغروش في نفسكم قوي كده، احنا هنسجل هدف ولا هدفين كمان وهنقضي عليكم تماما، ومش هنسمع لكم صوت بعدها. وبيروح جين بعدها لسوكا اللي بيبقى يعني واقف قلقان لوحده،
ومش عايز اي حد يجي جنبه. وبيقول له انه لو جات له الفرصه وبقى قدام الجون وهو معاه الكره يشوطها على الجون من غير اي تفكير، لكنه بيلاحظ انه سرحان على الاخر وبيفوقه، وبيعتذر له سوكا وبيقول له انه كان بيفكر في القطه اللي كانت عندهم بس. وبيستغرب جين جدا وبيقول له بقى انت مش لاقي يعني غير الوقت ده عشان تفكر فيها؟ انت كويس طيب ولا دماغك لسعه ولا حكايتك ايه؟ لكن بيقول له سوكا ان الموضوع ليه معنى عميق جدا وبيبدا يشرح له، لكن جين مش بيبقى مهتم انه يعرف حاجه زي دي وبيسكته، وبيقول له انه يبقى يحكي له الموضوع ده وهم بيحتفلوا بعد ما يكسبوا الماتش. وبيصفر الحكم الصفاره بتاعته وبيرجعوا كلهم يلعبوا مره تانية اخر 5 دقايق في الماتش، واللي طبعا هتحدد مين اللي هيكسب، وكلهم بيفضلوا يجروا كانهم بيحاربوا. وبيبقى سوكا مستغرب هم ازاي عندهم الطاقه دي، دول عمالين يجروا كلهم من الصبح، هم ما بيتعبوش دول ولا ايه؟